خاي سفيان، شنو كتصنع تما؟ اخي سلمان، دابا جات الصيفيه، جلسه في التراسه كتزيان، ايوا قلنا نعدلوا شي محبقات انا شي وريدات، نربيو الوريدات سمن. ها انتينا اخي سلمان، ها هي، ها سكسفول على تيراس شويه ولا لا؟ كاينه كاينه. نغرسوها نسقوها شويه، من بعد عاد نزيدوها التراب. اوريهم ريدات. ها صافي يا اخوان، حتى نفتح الوريدات ونوريهم. وهذه تحية خاصة من الخاصه. ولاش طلق؟ يلا سير طلق. يلا خليكم معنا الاخوان حتى يوجدوا هاد الوريدات ان شاء الله، ونوريهم شي فيديو واحد اخر. وتحياتي لكم الاخوان، مرحبا بكم معنا، حنا كنوجد لكم الورد غير اجي. يلا اخي سامع، الله يدير الخير.